نقيب حيدر استريح. بشر نقيب حيدر، تعلمت شغل من حارث؟ اي سيدي تعلمت. خير خو ماكو شيء. لا ماكو شيء، سلامتك سيدي. حيدر احكي اللي بقلبك. سيدي انا كنت احب هاي الدنيا كلش هواي، وافكر بس بالرزق والفلوس والشغل، وعفت هواي اشياء. ابويا لواء متقاعد واخوتي كلهم اطباء. شو تريد تقول؟ سيدي من خليتوني اشتغل ويا حارث فكرت بداخلي، قلت اهو هذا حارث يحب الالتزام وراح اعوف الاول والتالي، وفعلا خسرت الاول والتالي وبقيت بس على الراتب. بس حسيت بروحي ربحت هواي. شلون؟ شغل حارث خلاني اعرف قيمة الرتبة اللي على كتفي. حسيت بروحي مهم بهاي الدنيا. صح انا ما اعرف بالشغل الفني، بس عرفت شيء مهم. شنو؟ حارث علمني شلون يكون الضابط اكبر من رتبته. شلون يكون الضابط اكبر من رتبته.